سلام سلام فتواتن خبرات الناس سمرة شو تخططلتي هم يتصنحوا لو منهم زلت لبدا أو تهلو قناة تتذكر حدش دينات تحزلهم قريان يوم إذا كان حدش تمكن سبسكرايب قاري ترسل فيديو من ترى كلكم بصح لايك مقار جمرو قالوا تهزبون كنا معراري مزاج الجامعة تهلو أنا كتمام من استوى حتى هلو بيروت هاتي هلو بقدري هلو قالوا تهزبي كنا محاش كنا معراري جدن إلنا كلنا من روار ولز قبايو مسؤول تزني قاعزينا تزلوا بالشوسنا مقبارون مجمرة مقتصر الرم كنا استخاخل بزحنا قارون كنا محاش كلنا هن أصول زلنا كم كلل نصرحوا كم كلل كنا روار ولز قبايو بفلاي بكتمات هذا اللهم كا زلع الحالة نتلقوا كتمام مرين تايكم زخنا يفلتي بلانا متى بصحهم زلوا يفلتي كتمان قط أنا زلوا متأثر يفلتي زل حما يفلتي إذا سئل كا زقدف قدفون ورنجن حزقن قرينا آتينا سرعتنا تحزلوا حزبنا ون أقل قلت رخولو هبتنا نبرتنا نتجري هوعل كلنا نقاس أصلو زتأفأ فقول استبتناون نأكلوا جيزي خمس قانون فليدنا كم مرارها ناي كتما المخلوهم نبعلهم السنة المحزز تجمعون نقرات اللو فلوتيو قدما كم كتما كلنا كم تقراون كلنا كنا روارو اللي قبع زعوا مهانو فليدنا أبز حاس رجزيس لو تخنا مس نوصل له لو تخنا مسون نروارو له إذا ما درخزي نزح جازي كم تبصي عالم زجمرون من كسر أصل مول عيو ترجع زينا قالوا توها أنا ونكمو بزحش نهزبنا بزتكم زدلي أقول قلتات بزقرب قالوا لو تاتون كنا مس يا تلا على ونتنا مختنا نكمو نمعوات زلي ناس راحتون كنا السالت كحجز هايليو إذا ما درخزي تتصور زلوا إذا ما درخ يكون تفتنانا قليلي مالته يكونن بزحت أجمل له أبعد عن كباني نازلنا يا وناي دموزون نفلتينا أو كبر شقل كبزلنا كلنا بعرس مركوسايا تحقاقيسكا ترقاقيفكا كرهوان قالون حيزنا بزولة ما سرحنا وصيتو نمسينا صقماتنا نقاللون فتحلون نفط زد لبركون نسقاقرولون كنا كنفتر تسفاينا نقبر كم منقستون تحقاقينا نخدي نختم مرارها زقدف مزاج جاي زقدف لنا بيرو صراحتون زقدف انت يكون كل خد حقاقيسكا قد ما ببزلنا لؤخ أزنعنا حزنا كنفصمي تثبيت زقبر فانو عبكلته تتصارر تخونتات قاتيلو حزانه زيخون العلا لنا اي تزي العل تزي وصلي محاشن زو سوونه يسال سب كم عقمي يستنتن كم عقمي يسترقم انا انت نقر يحيش بهلي نمنتاي مرحتنا دق اسسو لزكون بعبران تخوينم تري يوم تزي نقر يحيش نوعهم تزنقرهم فانو عبكلته مرأي حجانه جزيه تلواوات اي سلازي استوعيلك موساني دلي زولي زنقرن حساب تعيزولنت محبر سب تنقيريو بب مدرخوت محبر سبنا ندال علو خيد مقباري قال تايم يلوم زول نرى نايسلكي كونفرنس نيروم تم راحتي دحر او كلتا تخفيلهم نتزني ما كتب كلتا تخفيلهم ازي باي زوي بعلم سئلهم تخفل غي مسلكم ابي احمد يسرح حزام ليتن قترن يمسرحوا فلاسيهم ابعصهم شخم قزعهم نفان يخدو ناولا يخديو مسؤولا حزي ابا غدا خيدهم من بقدام ينغيركم قوم نغير مسمع رأي يفتول تهزبنا امبر مسؤولا مسنا اورومو ناصنت سراويت كتعرقوهم ابا غدا خيدهم اب ኢትዮጵያ ናይ አምሓራ ጳጳስ ዝበሃል ኣብ ኢትዮጵያ ዘሎ
መፅኡ ዘይሓተተ ንፋኖ ዘይሓተተ የለን ንሰላም እንተዝኾኑ እኮ ግርም ነይሩ ነቲኦም መደቂሱ ናብ ትግራይ ንምዝማት ኮይኑ ትግራይ እያ ታርጌት በቃ ዘለዓለም ሕጂ ንሕና ንሱ ከምኡ ክሰርሕ ከሎ እንታይ ክስራሕ ኣለዎ ዝብል ንኸርኢ ናይ ግድን እዚ ክቐርብ ስለ ዘለዎ እዩ ዘቕርቦ ዘለኹና እቶም ክልተ ሓሳባት ሓደ ምስ ዝኾነ ይኹን ፀረ ኣብዪ ኣሕመድ ዝኾነ ሓይሊ ተጣሚርና ተፃሚድና ክንሰርሕ ናይ ግድን እዩ እዚዩ ኣብዪ ኣሕመድ ክነውድቕ እንኮ መሳርሒና እዚኡ ክኸውን ዘለዎ ዝብል እምነት ዘለዎም ሓደ ምስ ዝኾነ ክንፃመድ ንኽእል ኢና ምስ ሕወሓትን ምስ ኦነግን ግን ኣይንፃመድን ዝብሉ እዮም እዚኦም ሕዚ ዓያሽ እዮም ንቀርቀር እዮም ዝብሉ ዘለዉ ንቀርቀር እያ ማለት ብኣምሓርኛ እውን ክመፃ እንዲ ብኣምሓርኛ እውን ክንመፃ ኢና ናይ ኦሮሞ ናፅነት ሰራዊት በዝዩ ትግራይ በዝዩ ኮይንናስ በቃ ምስ ክልቲኦም እንዳተዋጋእና ምስ ኣብዪ ኣሕመድ እውን ንዋጋእ እዩ ናይቶም ሓደ ግን ምስ ዝኾነ ይኹን ተፃሚድካ ኣብዪ ኣሕመድ ምውዳቕ ናይ መጀመርያ እዩ ድሕሪኡ ዘሎ ድሕሪኡ ነርክበሉ ኢና እዩ ንምንታይ እዮም ከምኡ ኢሎም እቶም ናይ ውድቀት ሓሳብ እዩ ምስ ሕወሓትን ምስ ኦነግን ኣይንፃመድን ዝብሉ ዘለዉ ዝብል ንርአ ሕዚ እታ ናይ መጀመርያ ቅዋም ምስ ዝኾነ ይኹን ንፅመ ሽባርከስ ፍትዋት ተኸታተልትና ናይ ሎሚ መደብና ዝመስል ነይሩ ተመችኩም ኢልና ተስፋ ንገብር እስካብ ቀፃሊ ንጋነን ብለለኹም ሰናይ ፃንሒት ይኹን ኣለኹም